الشيبانيه شاشره في البلاد. لا. اه والله تا شحال عندي ما عيطلاش، ملي طلعت اسبانيا ما عيطلاش. قول لها راني غاية، ما خصني والو. باينة هذه. Allô، oui ma، ça va؟ ça va bien؟ والله لا رحمه، لا راني غاية، ما خصني والو، وانتوما؟ نعم، شو لا؟ قول لها راني في الدار تاع راني في الدار، راني في الدار تاع قاوريه اللي قلت لك غادي نتزوج بها اما. قول لها فيها piscine. فيها piscine، ما خصني والو، والله ما خصني والو، غير ما قعدتش باش نرسل لكم، والله ما خصني والو، راني عايش غاية والله العظيم. الدخان وحبسته. دخان وحبسته، ماني لا نكمي لا والو، راني داخلها غير sport. ما تامنيش عقلك اما قداه وليت فركت. غادي نهار اللي نجي تشوفي شوالا مرتي راهي في كوزينه ماهيش معايا. ولا ما تفهمش عربي. ما تفهمش عربيه، ما تفهمش عربية اما. قطعي فيها، قولها. سمعتيني؟ ما تفهمش عربيه، ما تفهمش عربيه، لا حنينه ولا لا حنينه. تا كي راني غاضبه، راني في صالون، انا نهضر معاك في الصاله، هي راهي في كوزينه. شولا كواعد ما باقي ليش بزاف، نرفد كواعد ان شاء الله ونجي. لا كاع. انا غالب ما رسلت لكم والو، ماشي راني شاري صوالح وكاع مكاش معاهم نرسلهم. واه واه صح، هيا تهلي في روحكم، ما كاش حاجة ولا بيناتنا تليفون، نعيط لكم، نعيط لكم. سلمي على كاع ولاد صحابي بلاطو كاع، سلمي عليهم. هذه والله لا راني غاية، ما تامنيش عقلك، راني قاعد انا وواحد صحابي جاو عندي. ولا عرضتهم عشاء. عرضتهم عشاء اليوم، ايوا قاوريه راهي طيب. واه هذه ما تامنيش عقلك، قاوريه vraiment ما عاقلة، ما هذه شبيه نحكي لك. خليت لي فيلا piscine، تبغيني تموت عليا، مشيت تكذب عليا ولا والله. هيا صح، تهلي في روحك امك، تهلي في روحك، كي نجي نعيط لك صح.